أزول أزول أزول، مرحبا بكم، أهلا وسهلا. أحلى سلام. البخيل، سلام للجميع. أزول، مرحبا مرحبا بك. جون جون normalement. حياة، أزول أزول حياة، مرحبا يا حياة. like، شكرا شكرا. جون جون البخيل، ما درتيش باه نهضر. ماشي ثوله parce que ما نطولش حياة، كي نطول في القعدة خاطر درك نخرج نروح نقضي عندي الشغل. c'est pour ça حياة ما درتش هذاك هذيك l'application. وعليكم السلام. OK نورتي حياة. شكرا. OK نورتي حياة، وعليه الصلاة والسلام. نورك العاكس جون جون. واش راكم؟ هادي بإشراف، كيفاش إشراف؟ والله ما فاهمة كيفاش إشراف خويا جو. OK فهمت وما فهمتش. روح رديني غير البخيل. أين أنت يا بخيل؟ معلش سميت روحك بخيل، هاي غار. حفل موفق إن شاء الله. فاتي البريئة، مرحبا بك. السلام عليكم جميعا، مرحبا بك أختي، مرحبا. لازم متواجدين. نورتي، واش راكي؟ نورتم جميعا، مرحبا بكم. ترحب بك الجنة ونعيمها. شكرا حبيبتي، تنور بكم جميعا حتى نتوما. حياة تم الابوني عندك. كولا فاتي اختي وصديقتي. OK مرحبا بها عند كولا. اليوم اكتشفت صديقة جديدة لحياة، donc مرحبا بك عند كولا cuisine. ان شاء الله تعجبك كولا. روتين femme kabyle ça va كولا ازول يا سيمينم ازول روتين ça va انك روتين بنورك البخيل. روتين ازول حياة اسمي جو. OK نعيط لك جو صح الباخر ماشي اسم شباب. جو انت حساب خاصني ça va merci. OK روتين تكون روتين مدفكه voilà. خاصني كولا باش نتغذى. كوكا كولا على مائدة. هذا اي اي اني حساب حياة. سلام فاتي. انا شفتها عندك حياة على بيها دخلت. OK كانت قناة اخي. عليكم السلام روتين. لا بدي قناة حياة هذه من وراء امورك لاباس. وعليكم السلام روتين. روتين البريوش تاعك هايل هايل والله top du top روتين. بصحتكم. صلوا على النبي وعليه أفضل الصلاة والسلام. لاباس الحمد لله بحياتنا نورتي روتين. أنا أفضل عليه أفضل الصلاة عليه والسلام. أفضل الصلاة عليه والسلام. روتين تم عندك. شكرا خويا بخير خاطرش روتين تستحق الدعم. Merci beaucoup Kola, ça va le thé. Recette très simple pour Ramadan. Oui, تبان دشكيت تبان خفيف. انت حساب الحمد لله. انا حساب جو كيف منورين جميعا. الحضور اسم اس. مرحبا بكم مرة أخرى. Ça va, merci beaucoup حياة. نخليكم نروح نتغدى، شهيتكم في الجنة. شكرا حبيبتي وبصحتك، وشكرا على الحضور حبيبتي، شكرا. عليه الصلاة والسلام. روتين كولا لو كان تهدر شوي، تهدر شوية عربية في الفيديوهات مع القبيلية. روتين كولا لو كان تهدر شوي، أرجوك تهدر شوية عربية في الفيديو. أنا ال problème تاعي بديت هدرت بالعربية، بصح نسبة المشاهدة ماشي كيف كيف كيما نهدر بالقبيلية، خاطرش ما نعرفش العربية، هذا c'est pour ça. donc نسيي ندخل، ماشي زعما نشرح بالتفصيل كيفاش، نسيي ندخل شوية عربية باش هكذا par exemple الشرح les ingrédients المقادير والطريقة بطريقة بسيطة، خاطرش كي نتعمق نخلطها، c'est pour ça نحيت العربية. بالتوفيق ونجاح للجميع ان شاء الله. ان شاء الله اختي فاتي، شكرا على اطلالك الحلو، على الطلة الحلوة، بصحتك الغداء فاتي، ربي يحفظك حبيبتي، بصحتك وكي حياة ان شاء الله. جبها معنا. ترخص منك تحية، ترخص منك تحية لكل الحضور، سلام للجميع، اسم اسم دون استثناء. شكرا. عليه الصلاة والسلام. ماشي كامل، شوية برك باه يكونوا عندكم. OK، الفيديو الجاي ان شاء الله ندخل العربية. المهم كيفاش يقول، ندخلها في المكان المناسب. voilà. شكرا لمرورك الطيب، يومك طيب. شكرا، شكرا على المرور، شكرا لكم على الدعم، وشكرا، ربي يخليكم، ربي يجازيكم ان شاء الله. juste un peu، معليش نسيب. تعمل باليوش تدخل المقادير باللغة العربية المدة اللي يريح فيها، فهمتيني؟ OK OK. خاطرش الكيني كيفاش دارت المرة اللي فاتت، كنت نهضر كلمة بالقبيلية ونعاودها بالعربية، donc هكذاك يجي فيديو صامت. donc كي نقص شوية الكلام يجي normal. déjà العربية تاعي ثقيلة وزيد نهضر بزاف، déjà انايا نتقلق. OK هكذا bien. واحدة قبيلية كانت تحت الفيديوهات بثلاث لغات وقناتها ناجحة، تنزل واحد بالعربية الفرنسية والقبيلي. OK je vais aller faire la prière et je reviens. ان شاء الله ربي يقبل ليا روتين. ربي يتقبل ان شاء الله. لا شو بس الخميس 12 ان شاء الله. حياة كلها ميرسي. ما نطولش خاطرش دوك ماشي دوك كي شوية نخرج وندير فيديو من برا ان شاء الله يعجبكم. اليوم جا الحالة الشكل للطيج donc كنت غتوايم بتاعك تدخل شوية la vidéo تسيسي بني دواله نغاث دواله jamais خدمت لينا la vidéo parce que تستحي غطفى portable voilà mais كتسيا ان شاء الله. نروح نشري شوية مواعن ونشري القضية للوعد تاعنا donc هكذا ن profiter l'occasion ونفيلمي كلشي برا. donc la vidéo تمديت ان شاء الله تيسي برا. والله déjà كان حمل غاية صافي ديري la tension donc déjà même هاد الفيلم كي لي خيانة discrètement كان jamais فاقني كي قلت فا portable هاد الفيلم يعني donc وحمي غا تسبان غير مالي والي حو غتطفى portable. شوفوا يا ناس انا ما نحبش. بقيتي وحدك حياة. عندك بالك راه يسرقوه راه عيان دابا هو يد السبه في بلادنا غير تفتحي والله رز شغل اتطفل كان كان التليفون يعني سنية فيه كتويض لنا الكلي ارغورك donc c'est pour ça j'évite. سلام زيتونه بلا علف مرحبا بك يا زيتونه، زيتونه الحلوة. كي راكم الحباب؟ ça va ça va الحمد لله. وانتي يا زيتونه؟ زيتونه بلا علف بيا خسانه زيتونه كلوا بلا بدون مجهود. زيتونتي الحمد لله. عندكم حياته ترحب بك الجنة اختيتو. شكرا الحمد لله ندوم هناكم. ميرسي على ال combat، ماشي combat هذاك، هذاك قفطان، حنايا نسميوه قفطان. donc كيفاش يقولوا، لبست لك قفطان ازرق زيتونه بالعرف. اي والله راني في السقف ما نقدرش نكتب، راني حطيت ال portable فوق ال potager ونسمع. شكرا ام وعلي، صحيت ça va زيتونه. انا نبغي combat منين نجيب لك combat؟ منين؟ دوم عليك الحب حياته. ام علي صباح الخير عليكم البنات، ردوا السلام لأم وعلي. خلاص اعطيني زرقاكم اعطيتيني زرقاء combat. OK ندخل يدي ال combat، ما نبدلو للاسف، حنا عندنا combat. صباح الورد والياسمين. ها عصاك الدوني ام علي، وليتي كي زواوش القرموط في السقف الزلفل. ام علي تاخذ سبويلر واش تفضل. ام علي كيس الدحيس، ام علي كيس الدحيس ماشي كولا، كولا مع الحفاظه. اقسم بالله من يظلي يظلي الزرام فاش شحال تسالك فيها الحفاظه في 11 كيط داير نزهات كنشي طلاي من ام علي بريا وحغا الحفاظه. الساكي داين كيفيا الساكي كيفيا الحفاظه c'est bon. ان شاء الله الطرافه غتولات parce que كي كحفظها سميت راني نسياغ نسبع سقف الكوزينة. السطح انزلوا بالورود، مرحبا بكم. هاي لك حياة فرشت لكم الورد، هاد السيون الورد صبتت. ديروا commentaire. بصحتكم ام وعلي، عم تعيدوا غير سواي. راكي مع تحضيرات رمضان. راني بنتر OK، انا نغسلها mais بصح حتى تجو مثلا تلدل يا حبيبي خطاي ما لذينا تصيره كون donc غير توشي خيره مثلا تلدل كتي تسير يسري لا ربي يعينك ام وعلي. حتى حنا معولين نصبغو هذه الايامات ان شاء الله ان شاء الله. اش كيف ما تفديرو الكل donc même تنطو شي ستافين كديرو النفسية لسنا مكا تستافو تبديل الحوايج chaque fois donc ما دور كيف الحاجة اتعيو donc تديكوتي راه تتنعرف mais بصح ما تبديض اش كيف déjà الحوايج ما دار جديدة تحفظي مالك تبغي تصبر نكيني خاصم. هيا اليوم انا راح نخرج نشري شوية واش خاصني، ماشي ما نبدلش الحوايج في رمضان non نروح هكا نديرها ثلاث الحوايج خصتي donc نروح حتى تكمله. اي والله حياة النفسية تتبدل وترتاح. déjà نهار نقول كاع خمض ال grand ménage جينيته هذا يستافو المخيم bien تصفو دوك الطاقة السلبية الرحمة من نهار لي كاع الدوار كان هكا نفس الحاجة donc تعيوض. هازلو ام وعلي الله يسلمك حبيبتي، bon courage ام وعلي. نفسي voilà نفسية ترتاح ان شاء الله. رمضان مبارك علينا وعلى الامة الاسلامية ان شاء الله وعلى الجميع، اللهم امين يا رب العالمين. donc رمضان سكوسا كاديني غادي ياس خفيف parce que يحمل ميح الحي يسهل هاد ياس خاطر ماشي ما دياس دوك الزغال فوار الحامو فاد. ان شاء الله تنظم الصحة لهنا ذاك ازولا روتين ça va ان شاء الله ça va ام علي. يا البنات العشية ان شاء الله ان شاء الله ام علي même كتعطي غير parce que نعطي اشتاق كنت كان ويفا في ولي live donc بدا غير اشي خصه c'est pour ça déjà هضره كنت تجمع كل حوايج السردة parce que يبقى نجمع ما ديكش ما غدفع bien تاكوزيتي وكنياه نصلي الظهر. OK donc نخليكم واش قلتو بالك العشية ان شاء الله العشية نحط la vidéo ولا نشوفو. نهار ما تحطيش فيديو فتحي live خفيف ما خاص ما يوصلش ساعة حياة قولي لي ولا لازم يوصل ساعة. OK كولا جاوبيني يا حياة قبل ما تروحي تصلي. معليش نص ساعة ربع ساعة ما يهمش. OK d'accord اما لابس هكا هكا donc كنت جا بالك ثمديت انا بس ان شاء الله. OK البنات خليكم خليتكم في امان الله. شكرا للحضور، شكرا لي مر اللي قبل وقال لي هذا نقبل وقال لي ديك شمنا كثرة ونديني غدا نمر ارتكلت النظام ان شاء الله. باي باي، مع السلامة. لايفات باه يبقى التواصل بارك مور التفاعل. OK d'accord. ان شاء الله مع السلامة كل. شكرا للجميع، مع السلامة، باي باي.